هلا شباب، شلونكم؟ شو اخباركم؟ انا وياكم نور من قناة نور Games One. طبعا اليوم مقطعنا شوية غير. كلكم تعرفون انه انا عندي حاسبة Dell OptiPlex 7040. اليوم راح احب يعني اطورها واسويها احسن. لا تنسون like و share و subscribe وباع الفيديو. طبعا اول شي راح اشتري، okay، طبعا راح اشتري RAM 2 لان اني already عندي 8 جيجات، so راح اسويهن 16. وراح اشتري thermal paste جديد لان ما الهاي PC مالتي ما بي، لان هيك ما قاعد يشتغل. وراح اشتري كارت مال شاشة من MSI. طبعا شباب budget، لان هيك 710 GeForce GT. طبعا هاي كارت مال شاشة يعني زين، يعطيك يعني FPS، يعطيك FPS، يعني يزيد ال FPS. هو هذا الكارت مال شاشة يسوي. وراح اصبغه ابيض. هذا الصبغ الابيض هذا بس مال شو اسمه حديد. ف انا راح اصبغ ال case وياكم وعود اطلب الاشياء وباكر اكمل الفيديو وياكم. هسه خلينا نروح نصبغه وارجع لكم. okay شباب، طبعا هاي مالتي 7040 OptiPlex. طبعا شباب هو Dell، ما راح اصبغ هاي وما راح اصبغ هاي العلامة لهنا، بس راح اصبغ باقي الاشياء. هذا مثل ما قلت لكم مال حديد، لين هيك ما راح اصبغ هذا. يلا شباب، تعالوا ويانا حتى نصبغه. okay شباب، طبعا مثل ما قاعد تشوفون خلصت هذاك وخلصت هذا. طبعا شباب جبتهم بالجراج لان ما اريد اوسخ البيت. هسه راح اصبغ هاي. شباب اصبغه وارجع لكم. طبعا شباب هسه خلصت وصبغت هذني ال case، ف راح انتظرهن للباكر حتى ينشفن، وهمينه راح اجيب شو اسمه الكارت مال شاشة، الرامات وال thermal paste. okay طبعا هسه رجعت لكم، شفتوا ال edit انتو شلون صورته، و وصلني مثل ما قاعد تشوفون. وهذا وينه؟ مو واحد، اثنين كارت، اثنين رامات. هذا واحد 4 جيجا وهنا 4 جيجا، وهنا أنا هم عندي نفس الشي، فراح يصيرن 16 جيجا. طبعا أنا قاعد أسوي هيجي، هم أنا راح أكسب فيديو، وهم أنا راح أطور الحاسبة مالتي وأفيد الناس. من يجي الكارت مال شاشة والمعجون thermal paste راح أشدهن وياكم وأصورها لكم. okay شباب، هسه اجاني هاي من امازون، وهذا ال graphics card، وهذا شنو هو؟ هذا المعجون، وهاي adapter انا اشتريتها حتى احط بيها اربط عليها ال mouse وال keyboard على ال iPad مالتي واصور لكم فيديوهات. راح افتح هذا ال thermal paste وياكم، معجون 5 نجوم، ومو بس معجون، يجي وياه فشي يعني هسه تشوفون. هذا وين المعجون؟ طبعا هسه هاي فارغة. هذا وين المعجون مثل ما قاعد تشوفون، حتى بعده ما مفتوح. وهاي هنا يجي وياه اضافة. هاي. تجي وياه، حتى مو نحط المعجون بعدين هيك نسوي له. وهذا ما اعرف شنو هاي، احد يكتب لنا بالتعليقات هاي شنو هاي. وهاي wipes مثل كلينكس. طبعا هسه خلصنا من هذا، نجي على شغلة ثانية. هاي ال adapter، هاي يمكن يحتاج لنا مقص حتى نفتحها، لان ما اكو، لا تنفتح. هاي الكتالوج ما حد يحتاجه. هاي وينها؟ بعدها بيها wrap منها. وهاي lightning cable، شوفوا من هنا الكيبلات USB و lightning cable حتى نشحن، وهم USB ثاني. وهاي من هنا حتى يقول لكم. هسه شباب وصلنا على اهم شي، ال graphics card. مثل ما قاعد تشوفون يقولون جايبينه من الفضاء. هسه راح افتحه. مثل ما قاعد تشوفون يجي اول شي ويانا يجي bracket حتى الصغير. انا راح استخدم هاي، احط هاي على صفحة. هاي اهم شي. هذا وينه ال graphics card؟ هذا اهم شي بال setup. واول مرة اشوف fan نظيفة بحاسبة. هاي وينهن؟ هسه من هنا اجيب شغلة ما ادري شو يسموها باللغة مالتكم، بس pliers احنا نسميها. من هنا نفتحها شوية حتى احط هاي بدالها، لان الحاسبة مالتي صغيرة فما راح يكفي اذا هاي بيها. ومن هنا تجي المروحة، وهنا الاشياء ثانية، ال motherboard، وجوا ال fan اكو thermal paste، ويجي HDMI، وهذا TYT. okay شباب، طبعا هسه شديت هاي وسويته كله كملته. واذا تسألون شنو ال pliers، هذا pliers. هسه خل اشوف، راح اشيل اثنيناتهم حتى اشوف يا هو يا هم بي. دقيقة. okay طبعا هسه راح اقول لكم شلون حطيته. اول شي شلت هاي وشلت هاي لان مالتي ما كان يصير، فحطيت ال graphics card هيك دخلته جوا، وهاي حطيتها هنا، وهسه هيك نسده، وال graphics card كله صار. اكو كارت مال شاشة، هذا طبعا ال graphics card. اكو كارت مال شاشة يحتاج له wire، بس مالتي ما يحتاج له. هنا يجي wire. هذا ال power supply يجي منه كيبل يروح للكارت مال شاشة. هاي بال4090 وهذين المشهورات. هسه راح اجيب drill حتى احط ال thermal paste. okay هسه هذا شلته وياكم. اني شلته. هاي جبت معجون حتى احط لل CPU مالتي، لان قاعد يطلع صوت، واذا احط له هاي المعجون يصير احسن. هسه هنا شوية راح انظفها وارجع لكم. okay شباب، هسه راح احط معجون. شباب راح احط بس شوية معجون بالنص. هو هذا هواية عليه. هسه اسوي هيج. مثل ما قاعد تشوفون شلون قاعد احطه هيجي، وتحطه على هاي ال CPU مالتك. شوفوا شلون قاعد احطه. يلا هسه هيجي كافي. هسه نجي على الهاية. طبعا شباب شلتها هاي لان ماكو يعني مكان هواية حتى تشوفون. فهسه نجيبها نحطها هيجي، وما لازم تشدون هواية عليها لان المعجون راح يطلع من الهاية ويوقع على شو اسمه. هسه شباب بعد ما حطيت ال wire اكو نسويه بس شوية، ما لازم تسوونه هواية للمعجون يوقع من الأطراف. هسه هيجي باو كلش sturdy ما تتحرك. هسه اجينا اللحظة الأخيرة نشوف يشتغل لو لا. okay هسه ربطته كله وكملته، وهسه راح اشغله. مثل ما قاعد تشوفون ال mouse ال keyboard مشتغلات والشاشة مشتغلة. okay هسه هاي ربطته هنا وسويت الاعدادات والهاي كلها، واني كنت اجيب 60 frame من اباوع على بلوكه. هسه اجيب 160 frame average، يعني اكثر من 100 مرة. وكنت اجيب على normal كنت اجيب 30 FPS هيجي. هسه هاي باعوا 100 FPS، يعني لا 110، يعني اتطور هواية، يعني زاد 100، وهاي كله زين. وهسه مثل ما قاعد تشوفون راح اسوي باركور خفيف وياكم. اذا اوقع انهي الفيديو. okay هسه هيجي. هاي يا شباب صعبة، فخل اروح هيجي هيجي. لا يلا لهنا وصلنا لنهاية المقطع. اتمنى عجبكم، لا تنسون like share و subscribe و peace out.